ሰላም ከመይ ትጸንሑ ክቡራት ተዓዘብቲ ንሎሚ ዘዳለናዮ እዋናዊ ዛዕባ ሒዝና ቀሪብና ኣለና ምክታልኩም ዕድል حبرات إمارات عربين إثيوبيان أنصار إيرترا ناي حبار حبريتا وقع يواهدا مهلاون تقليسو حبرات إمارات عربين إثيوبيان أنصار إيرترا محادثان زنات أسار لفنتاو ناي بروباغاندان تسابقون نتفتات يكايدا مهلاون منشتات حبيرهم إذا منشتات أم محوراو مرحيتات يقلس هو خمس غنايو نتم قبل إلاوي تكالات إيرتران حزبان بغن درما عبتي أبحوتو بحري سلفي بلسقنا ودعاون كونعون زخونة التانتات المصنعتاتن زكايدو والكسب سبات نمفر راحن مهندادن سرحي دايما داي إلو زتاد حازو سلفي بلسقنا نبوزحات كتقالو يفتن مهلاو تحبيرو بركت زبالو واتساتن يزركبوهم انت لاي إيرتراوان زيقاتات نلا علاوناتن مريتاوي حادناتن إيرترا زاقول لحصحف سلازي صحافو بوزح مقوع باعي وردم مهلاو زقالاتو ازام امونات منجتات بموكاس زحبرو زلاو تنتنتينو تم موساتنياتات ويناب إيتوبيا كام زعدامو بمقبار ويدما عوزلو وبوتا بمخار قزيف غنزباو قنعو مهاب أبغون نحطو بحري إثيوبيا كسلفو يجبر مهلاو كرجاجت تخايل الله عبز مدايزة تقورا جزيف جنزاوا وحجزن إثيوبيا كم اتلجز اتفلات حبرات إمارات عرب تا أنصار إيرتران محاذة إيرتران زجبر سنة أمراوي كونات بدحريت كوينا توها هد مهلا أزم مجتات وسيخم يردو ناتي ودب عسبنا إثيوبيا جزعة يزب الحجاو سبختات نخزرجح ناتي ودب عسبنا إثيوبيا جزعة يزب الحجاو سبختات تزرجح أم كبار إثيوبيا بسمرتي سرح مهلاو زتغسى لاقوين انتليجنس نيتورك زدبالة مأخل سلية حبريتا سبسيبو أقالعو خمسة اللو خلتي انحقرات أنصار إيرترا حزبان سافي حبريتا خينات كفيتا مهلاوان حبيرو ازي أمودا تاور حت الريد وصل سلية وصبصاب نايز مأخل الرقاقيس هو خمسة اللو إمارات إثيوبيا أنصار كينيو ناي حبريتا وق زكايد سار سلامن رقات حزبي إيرترا زخونة بأتاتات أم خسكاس حبيراني سرح مهلاوان شبتتات أسنيو الرقاقيسو نتي أب صومالين أب كالق خباويتات أب زوبا قرن أفريقان أيح بحرين إنا لحلحز خير زلوت تادراو النقدن هلاوتات حبرات إمارات عرب زيادة نمدخامو إيرترا تجبات إعاوتات ممزقابا زنت أرئز صحوف فتي حبرات إمارات عرب بمنقد إثيوبيا أبلا أبقاقيسات توزلا تساب أو وفرتات نت أبراق تبديه نايز بالسمعيتات مخانو تنتينو نت أما جمرتا ورح نايز عمز زنتا جوجو بوليتيكا وفليات سعود عرب الحبرات إمارات عربن أبركت زبالو زبيتاوي زوباتات قديات تختيلو أب منغو خلتين حايلتات ناي حبريتا وقئي كايد مهلاوي فلات اتا أبز مداي قزيف نواتاو عدكن صافيح مرببات تحت قرصن بموداد حيال تمكرو أواهلي لا مهلاوا اتحبر حبرات إمارات عرب نعبيتي معهنا زينا عالم بغنزب النعدقات أنصار سعود عرب زقوس أكايدات تقبر مهلاوا خقلات سانيحيو إسرائيل وننتخونا أبنايس ألمن تسابقون وفرتات أبغوني إمارات تسليفا مهلاوا جبتات يرقاقصو بزحات تنتنتي كم أبناء زوج وقتي بحبرات إمارات عرب زمحدر أبعلت إلات نعاوتات حقاونت حالتات كلف دقف أب سودان تسبسب زوع الأمائت أشحات ناي محوراوي مرخبتات حسابيو إزام حسابات أب أهقراو محبرسب زيقاتات سودان سبيح مد نقرات يفترو مهلاو ميفلات إذا أنصار إيرترا زواهد زلوناي إمارات إثيوبيان تسابقو وفرتات دما أبز مقان آتيو كالرئيز قباء مخانو تنتنت إذا حبريتا أهقراو ملكع زلو مخانو دما يحبرو إمارات إيرترا كم كاندي منشي عنقفات أم مسرات أمناي وزاي حيلتاتن معسكراتن مسفح زباو هاتايا وفرقيرا كم الترداء دما وسيخو حبيرو نقايح بحري كم كاندي مدهل لمسارح نزبتا وقرشتات غيراتو مهلاوا اتتكس إثيوبيا دما يتا كاندي تلاقات نايزا عناويت جيوبوليتيكا وكمارا خوينا مهلاوا ازيز أبصاب يرد كاندي علاما نزي أب زبناو بوليتيكا وفوتسون قبول زخانا أبلا ألاو قزات حقرات إدكاناي موت وات حلمتات إثيوبيا كم نبور حتون مقرابو زعلم مخانو زسنتن ازيز أبصاب إثيوبيا وانا بحري زنبرات الرخاتات تهانس مهلاوا تقعيس الله إثيوبيا أبتي أنصار إيرترا تكايدو زلاناي حابريتا وقزا قلقل كساب حموشتا مئتي زبطحوناي موبايل تليفون تحت غرصن مأخلاتن هانيسا مهلاوا زك العي إز مأخل كاند علاما نايزوم مرببات أنصار إيرترا زقنع معبلاوي حابريتاتات نمفناون دقفت حتو بحري إثيوبيا زخونو حالتات دما نموه هادن زعلم مخانو تقاليسو
ባድሜንቶን ኣብ ኤርትራ ስልጠናን ምሕደራን መሪሕነትን ከም እተወሃበ ተገሊጹ። ሃገራዊ ፌደሬሽን ባድሜንቶን ኤርትራ ዓቕሚ ኣባላት ማሕበረሰብ ባድሜንቶን ንምዕባይ ብዝብል መደብ ኣብ ዝተፈላለዩ ንጥፈታት እዚ ዓውዲ ስፖርት ንዝርከቡ ወገናት ስልጠናን ምሕደራን መሪሕነትን ኣካይዱ ይርከብ። እዚ ብክልተ ክኢላታት ዓውዲ ምሕደራን መሪሕነትን ዝተወሃበ ስልጠና ካብ 6 ዞባታት ሚኒስትሪ ምክልኻልን ንዝመፁ 4 ደቂ ኣንስትዮ ዝርከቦም 22 ኣባላት ከም እተወሃበ ተገሊጹ። እዞም ኣብዚ ስልጠና ዝተሳተፉ ከም ደያኖ ኣካየድቲ ስራሕን ብምዃን ኣብ ዓውዲ ባድሜንቶን ክነጥፉ ዝጸንሑ ምዃኖም እውን ተገሊጹ። እዚ ካብ 13 ክሳብ 15 ለካቲት ኣብ ኣዳራሽ ኦሎምፒክ ዝተወሃበ ስልጠና ንሰልጠንቲ ሰርቲፊኬት ብምዕዳል ከም እተዛዘመ ተሓቢሩ። ግብፂ ናይ ሱዳን መገማማዕ ፍጹም ተቐባልነት የብሉን ክትብል ተሪር መጠንቀቕታ ሂባ። ሚኒስተር ጉዳያት ወጻኢ ግብፂ ባድር ዓብድላቲ ኣብ ሱዳን ዝካየድ ዘሎ ኩናት ንናይታ ሃገር ሓድነት ዘፍርስ እንተኾይኑ ግብፂ ቆራጽን ተሪርን ግብረ መልሲ ክትህበሉ ኣጠንቂቑ። እቲ ሚኒስተር ምስ አልጀዚራ ኣብ ዝገበሮ ቃለ ምልልስ እቲ ካይሮ ብጉዳይ ሱዳን ቀይሕ መስመር ምዃኑ ገሊጹ። ሚኒስተር ባድር ዓብድላቲ ከም ዝገለጾ ንናይ ሱዳን ላዕላውነት ንዝደናደን እውን ካብቲ ወግዓዊ ትካላት እቲ ሃገር ወጻኢ መተካእታ መንግስቲ ንምፍጣር ዝግበር ዝኾነ ምንቅስቓስ ብወገን ግብፂ ተሪር ግብረ መልሲ ክጽበዮ እዩ ክብል ገሊጹ። ብፍላይ ንላዕላዊ ባይቶ ንናይ ሱዳን ሃገራዊ ሰራዊትን ዝትክእ ወይ ዘዳኽም ፈተነታት ግብፂ ከም ዘይትዕገሶ ኣረጋጊጹ። ግብፂ ንነዊሕ እዋን ብትዕግስቲ ክትዕዘብ ጸኒሓላ እንተኾነ ግዳ እዚ ተቐባልነት ዘይብሉ ጉዳይ ንዘይተወሰነ ግዜ ንኽቕጽል ምፍቃድ ኣይንኽእልን ኢና ዝበለ እቲ ሚኒስተር ናይ ሱዳን ሃገራዊ ርግኣትን ሰላምን ምስ ናይ ግብፂ ርግኣትን ሰላምን ብቐጥታ ዝተኣሳሰረ ምዃኑ ኣገንዚቡ። እዚ ከምዚ ኢሉ እናሃለወ ዕጡቕ ሓይልታት ሱዳን ኣብ ምዕራብ ኮርዶፋን ከተማ አልዙባድ ብሰብ ኣልቦ ነፈርቲ ዝዓነወ ብRSF ዝውነን ዘመናዊ መከላኸሊ ኣየር ብሓይሊ ኣየር ሱዳን ከም ዝተደምሰሰ ሰራዊት ሱዳን ሕጂ ብዘውፅኦ መግለጺ ኣፍሊጡ ኣሎ። ናዚ ስዒቡ ድማ ተንተንቲ ፖለቲካ ብግብፂ ከም ዝኾነ እዩ እናተገለጸ ዝርከብ። ዝኸበርኩም ተዓዘብትና ንሕጂ ዝበልናዮም ዜናታት ኣብዚ ዛዚምና ኣለና። ኣብ ዘለኹሞ ሰናይ ግዜ እንዳተመነና ኣብ ዝቕፅል ቪድዮታት ክበፅሓኩም ሳብስክራይብ ዘይገበርኩም ሳብስክራይብ ክትገብሩ ብኽብሪ ንዕድም።